السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ انا منى من قناة منمن احمد. جايه لكم النهارده بجهاز الوكس بتاعي واقول لكم رايي فيه. ده جهاز طبعا كلنا عارفينه لازالة الشعر. ده شكل الجهاز بتاعي اهو، ده بيبقى شكله. الجهاز ده طبعا فيه منه اشكال كتير، بس هما تقريبا يعني كلهم صيني، هو بيختلف الشكل بس. ده بيبقى شكل الجهاز وبيجي معاه الشمعة دي، او ساعات مش بيجي معاه، ساعات بيجي لوحده عادي مفيش مشكلة. الشمعة دي بتبقى سعرها من 10 ل20 جنيه. وده شكل الجهاز من جوه. تمام، بتتركب بمنتهى السهولة. تمام. الجهاز بيبقى فيه اللي هو جاي لوحده، وفيه جاي معاه طبعا بيبقى معاه الشاحن، ساعات بيبقى جاي معاه الورق ده او الزيت بتاعه. وطبعا بيبقى جاي معاه الشمع برضو ساعات، او ساعات لا، بيبقى على حسب. هو بيبقى على الكرتونة بيبقى مكتوب 2 في 1 او 3 في 1 او 5 في 1 على حسب. تمام، بس هما كلهم واحد. هو اهم حاجة ان انتي تشتري الجهاز. باقي الحاجات دي انتي ممكن تجيبيها عادي. يعني اللي كان جاي معاه كام منديل كده. انا اشتريت ورقة كاملة للمناديل اهي. كانت سعرها 10 جنيه، بس دلوقتي مش عارفة سعرها كام. انا جايباه بقالي فترة، بس مرضتش ان انا اصوره علشان اقول لكم رأيي فيه عن تجربة، يعني خدت وقت عبال ما استخدمته. تمام. ده زيت بيجي معاها برضو، بيتحط بعد الاستخدام على طول. انتي ممكن تستبدليه باي زيت تاني. في زيت جونسون جميل جدا. ده طبعا المناديل بتاعتها. في ناس عايزة تستخدمي الشريحة الكاملة دي براحتك، عايزة تقصيها نصين زي ما انا عاملة كده برضو براحتك، يعني مش هتفرق كتير. انتي بتوصلي الجهاز بالكهرباء. آه وبتبتدي ان انتي بتستخدميه طبعا. بتحطي الجاز وبتسيبيه من 10 دقايق لربع ساعة، بحيث ان هو يكون الشمع اللي جوه ده ساح. وتبتدي ان انتي تستخدميه كده. تمام، انا بس مش هستخدمه. هو انتي بتستخدميه كده، وبتقومي جايبة المناديل دي، وتقومي واحدة اهي، وبتقومي عاملة شايلة المنديل عكس اتجاه الشعر. تمام، انا بس مش عايزة اطول عليكم. هو الجهاز ده جميل جدا وعملي خالص، زي السويت بالظبط، البنات اللي هي بتستخدم سويت. بس يا بنات انا منصحكوش خالص، البنات اللي بشرتها حساسة لا ما تستخدميهوش. بالذات الوش، يعني في بنات بتبقى بشرة وشها حساسة ما تستخدمهاش، استخدمي الفتلة احسن. انا عامة مش بستخدمه على طول، يعني انا بستخدم ده شوية وساعات بستخدم الفتلة برضو، لان سمعت ان هو بيعمل ترهلات في الوش. فانا بصراحة معرفش، بس انا يعني مش بستخدمه على طول، بس هو للجسم روعة يا بنات. تمام. البنات برضو اللي بشرتها حساسة، بشرة جسمها حساسة، ياريت برضو ما تستخدمهاش. بس هو للبشرة العادية او عموما هو كويس، وازالة الشعر بتاعته كويسة جدا. انتي بعد ما بتستخدميه خالص بتقومي جايبة من الزيت ده، وتقومي حاطة نقطة، تبخي نقطة، وتقومي جايبة سوري يا بنات، وتقومي جايبة المنديل، وتقومي مسحة كده، بحيث ان لو في اي بواقي شمع تشيليها خالص. تمام. آه ده كان بالنسبة لجهاز الشمع. هو زي ما قلتلكوا جميل جدا يا بنات. بس نصيحة، محدش يستخدمه خالص على المناطق الحساسة. المناطق الحساسة لا منصحش بيها خالص. طبعا مفيش احسن من السويت، او لو في بنات بتستخدم طرق تانية برضو، بس بالنسبة لده لا ما تستخدموش خالص للاماكن الحساسة. تمام. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم اعملوا لايك واشتراك في قناتي، وان شاء الله